السلام عليكم، معكم براء من قناة تعليم. اليوم عنا فيديو جديد، الفيديو بعنوان شو هو أحسن IDE للغات البرمجة، أو شو هو أحسن مثلا يعني بايثون، يعني أكتر من شي. شو أكتر شي أنا بنصح؟ أول شي في البايثون هو بيدعم بس بايثون. البايثون تقدر تحمله بسهولة، تكتب بايثون داونلود وتفوت على الموقع. وفي شي تاني اسمه الفيجوال ستوديو كود، هذا باختصار أفضل IDE. لأنه ليش؟ في كل لغة البرمجة. خلينا نفتح موجودة. اوكي، شفتوا فتح؟ خلينا نعمل مثلا نيو فايل. ماشي، تقدروا تكتبوا. شوفوا في لغات برمجة كتيرة، مثلا في XML، جافا سكريبت، روست، روبي، رايزر، باورشل، كل شي بتكون PHP، Objective، في كل شي. في حتى JSON، الجافا سكريبت، HTML. بس تقدروا تكتبوا مثلا print، تفتحوا تكتبوا مثلا هيك أي شي. وانت طبعا كيف بدك إذا بدك تعمل بايثون بدك تروح على extensions، تكتب بايثون وبيطلع لك البايثون، بتنزله وبس. لكن مثلا هذا المقطع لا تنسوا اللايك والاشتراك. كان معكم براء، ومع السلامة.